رمضان مبارك سعيد. ناري على plan قولب تاع صاحبي. ناري سبقتك لي الدغيا، جيت جالس نسربي، ديما تيوقع ليا ال plan. قولب سربيت وباقي فيا الجوع، ولكن صافي تكوريت كرشي عمرات. plan خايب هذا، خاصنا deuxième mi-temps. علاش نديرو شوية الحركات ولا شي disque ديال الشعبي نشطحو عليه؟ لا بلا مش الطراويح، رمضان هذا غنمشي نصلي التراويح ان شاء الله ونرجع ندير ال deuxième mi-temps ونديرو شوية الحركات. اللهم إني نويت أن أصوم رمضان إيمانا واحتسابا فتقبل مني ما تقدم من ذنبي وما تأخر. زوينة الدعوة تقولوها الإخوان. المهم أول نهار في رمضان راه فات، كيف ما شفتوا دغيا فات. غنبداو الرحلة ديالنا إن شاء الله، غنشوفوا رمضان كيفاش دايرة الأجواء ديال رمضان في أوروبا. غنمشيو لفرنسا، غنمشيو للنرويج، السويد، هولندا، وكذلك غنمشيو حتى للإمارات لدبي، وغنرجعوا للمغرب غنشوفوا الاجواء كي دايرة. المهم بقاو معايا باش تفهموا ال plan كيفاش داير. اول رحله غتكون دابا نيت، غنشدوا الطيارة وغنمشيو لفرنسا، اراس فرنسا. يلا نمشيو. السلام عليكم، انا امين من فرنسا، cousin ديال نبيل. كنسلم بزاف على les fans ديال نبيل vlog، وتنقول لكم رمضان مبارك سعيد. اليوم الجو بارد، ولكن في الاول ديال رمضان في les premiers jours كاين الشمس بزاف والعطش بزاف، والشمس مزيان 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 تضرب. واليوم كيشتو اليوم ضبابه، كلها ضبابه. الحمد لله هاد الجو زوين في هاد رمضان هذا، ما كاينش العطش، تي diminuer العطش، ماشي ما كاينش، تي diminuer شوية العطش، la soif ما كايناش مزيان الحمد لله. حنا عندنا في فرنسا جوامع بزاف مزيان، كاين التراويح، كاين كلشي كما عرفتوا، كاين بزاف العرب في فرنسا. انا غنور لكم الجامع تاعنا، la mosquée ديالنا، التراويح ديالنا ان شاء الله. la mosquée جديدة غتشوفوا ما شاء الله. نسيت نقول لكم هذا اللي كاين مورايا سماو ال beffroi، ال beffroi ديال اراس. كان بكري مهدوم في la guerre. انا دابا غادي للجامع، يلا معايا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. احنا خرجنا من الجامع. احباب، السلام عليكم، كي دايرين؟ باش تدير لكم حاجة دابا، كي دايرين؟ صحيح، مزيان، كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بالف خير ان شاء الله. المهم voilà، النهار الثاني في رمضان. البارح ما بقيتش كملت la vidéo، اقسم بالله قديت الفطور وكذا، قبل من الفطور جالسة نتجارى ونقاد وندير، فهمتي؟ بنادم تيبقى يتشهى. فاش لحقت الفطور ضربت جوج ضربات داكشي الفطور، زربت شوية في الماكله، تكوليت صافي داكشي. الله الا باقي دابا ها هو الفطور، راه باقي داكشي ديال البارح، ما تهزتهاش العيبات. الفطور متواضع، voilà، واحد اللعيبة هي اللي زدت درتها في الفران. المهم راكم عارفين الغربة وهادي، الواحد جالس بوحدو، وواقيلا اليوم غيبان لكم تبدلات شي لعبه. المهم اليوم العشية هادي مشيت حسنت المهم وحيدت اللحيه، كانت القضية مغوفله عندي. المهم حيدت اللحيه، جاني راسي راه تبدل، ولفتها وحق الله. المهم تهلاو ليا في ريوسكم وبصحه فطوركم العشران. حنايا غنرجعو نكملو la vidéo ان شاء الله. العز. ثاني يوم في رمضان داز زوين تبارك الله. هاد النهار هذا غنمشيو ان شاء الله للنرويج عند واحد ال vlogger اللي هو سميتو يونس الراسطه. يلا نمشيو نشدو الطيارة. كيف ما كتعرفوا في رمضان كيبان تاثير ديال الغربة، وهادشي غير الناس ديال الغربة هما اللي غادي يحسوا به. يعني الفطور كيكون بوحدك، كتوجد الفطور ديالك بوحدك، خاصك تكون حادق وراك عارفين ال plan. ولكن حنا اللي اختارينا هاد العيشة هادي وهاد الحياة ما علينا. السلام عليكم، معكم يونس الراسطه، vlogger من النرويج. كنسلم بزاف على les fans ديال نبيل فلوغز، كنقول لكم رمضان مبارك سعيد. هنا في النرويج عندنا تقريبا 19 ساعة ديال الصيام، من اصعب رمضان اللي كيكون في العالم، وخاصة في الصيف واسهلهم في الشتاء. الاجواء كتكون ماشي بحال فرنسا ولا اسبليون ولا الدول الاخرى اللي قريبه للمغرب، ما كيكونوش مغاربة بزاف وكيكون شوية صعيب، ولكن الحمد لله كلشي بخير. من هنا كنقول لكم les fans ديال نبيل، peace ليكم، وكيف ما ديما العز. واش الاسلام كلشي هو هذاك صحيح مزيان. النهار الثالث في رمضان الوقت تجري. النهار الاول كنت ناوي انني ندير vlog، تنقول غندير vlog، غندير vlog، وما كفانيش الوقت مع لحد داك ال vlog ديال طوليدو كنت ندير المونتاج. النهار الثاني داز، النهار الثالث داز. هاد الروز هذا كان حاضر معايا في ال vlog الاولاني في النهار الاول، والله ما عرفت واش خسر ولا مازال. المهم راه حطاني في الفطور، والو تنحط الفطور تنبغي ناكل ما تناكلش مزيان، نضرب جوج ضربات ثلاثة تتنوض. الحمد لله داكشي فيه البركة، دغيا تيشبع الانسان. ويلا نعطيو للمعدة شوية تستراح، العام كامل وهي خدامه في الطحن. المهم النهار الثالث راه ودن دابا، حنا غنبدا الفطور ديالنا. المهم صحة فطوركم العشران، العز بكم، peace، بقى معايا. وثالث يوم في رمضان غنمشيو ان شاء الله للسويد عند واحد ال vlogger اللي هو سميتو ديدي في الغربه. يلا نمشيو ناخذ الطياره. السلام عليكم خوتي، بخير مزيان هانيين الصحيحة، عواشركم مبروكة. المهم بغينا نوريكم كيفاش كيدوز هنا رمضان. كيدوز بحال راك في تندوف، ما كيدوز لا جود رمضان لا والو. ما كاين لا صحاب الشباكية، ما كاين لا صحاب التمر، ما كاين لا صحاب ال dessert، لا صحاب الدلاح، لا صحاب البنات، لا صحاب، المهم راكم عارفين. احسن حاجة بنادم احسن حوايج كاينين الصراحة الله في المغرب. عندك رمضان والعيد الكبير ما كاينينش هنا، ما تلقاهمش في اوروبا، وخا تقلب عليهم للدواء. فهمتوني اخوتي؟ المهم راني في ال centrum دابا، معكم ديدي في الغربة، عايش في السويد، المدينة ديالي سميتها اوديفالا، وما كاين لا رمضان لا والو. المهم تحية لك اخويا نبيل vlogger. المهم نتمنى من الدراري كاملين يتابوناو عنده، وراه عنده داكشي مزيون، وهادشي اللي كاين. وراه تنبقاو مغاربة، والله الوطن الملك، و vive المغرب، واللي ما حبنا يدو في البوله ديال 90. هذا هو ال plan، واللي ما تيحملش المغرب تنديرو له اللعبة هكا. هذا هو ال plan اخوتي. المهم تهلاو لي فراسكم بزاف، نتمنى كلشي يتابونا عند نبيل، راه دراري بخير رجوله وفي شكل غتستافدوا منه بزاف. عنده فكرة داكشي ديال الفيزات وداكشي ديال التمشغيل. وهذا هو plan اخوتي. رمضان مبارك سعيد. واليوم النهار الرابع في رمضان غنمشيو ان شاء الله لهولندا. يلا نمشيو. Goedenavond, السلام عليكم مغاربة كاملين من هولندا. كنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد. و ال fans ديال نبيل. لهولندا في اجواء رمضان. والنهار الخامس في رمضان مازال ما كملت الفيديو. لا اله الا الله، والله الا وقت يدوز دغيا، النهار دغيا تيسالي. المهم voilà الفطور قرب يودن، نمشيو نكملو العز. شوف دابا حصلت في العصير هاد اللعيبة، هاد ال plan هذا، هادي ها تنطحن بها العصير، وكان واحد الكويس ديالها، وداك الكويس تهرس ليا، طاح هو يتهرس، ما لقيت فاش غندير العصير. راك عارف المغاربة يبريكوليو ريوسون ضروري شي plan باش يكملوا. شوف اللعيبة اللي جبت، درت قرعه ديال كوكا، ها هي درت فيها الحليب، قطعت البنان واللعيبات، دوز voilà غدير ديك ال plan ديالها. المهم ما بقاش بزاف، نجيبها مع الفطور. المهم عشران عصير واجد، قدات لنا الغرض هادي، والله الا قدات الغرض بالله. العصير ها هي تيتشرب العصير، الله هاد العصير هذا اللي قديتو بهاد القريعه هادي ما غتلقاه بحال l'origine اللي كان في هاد القرعة هادي، راه تيديروا لنا الماء والزغاريت تما. دوز السلام عليكم، ها هو العصير ناضي. voilà حنايا ناضين البروتينات والمسائل. اليوم النهار الخامس في رمضان غيكون مبدل، حيت ان شاء الله غنبدلو القارة. هاد النهار هذا غنمشيو ان شاء الله للامارات، لدبي. يلا نمشيو نشدو الطيارة. I see the light inside your eyes. You make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. You get me high, oh yeah. Be by my side, baby, yeah. Only you can save me. Only you can save me. Get me oh, get me oh, yeah. Get me oh. انا دابا غادي عند صاحبي، هو جاي لعندي باش يهزني. ها هو هذاك، راه هو. اهلا اهلا اهلا، السلام عليكم. لا نسيتو بال شو اسمه. هذا صديقي كرم. بدك تظهر بالفيديو ولا لا؟ عادي. يلا رمضان كريم مسي كرم. بس على حسب مين عم بحكي معه. المهم عامية يعني، في ناس كتير، ممكن أكتر من 1000 شخص حيشوفك. بحط الحزام انا. Okay خلاص نسيت، اللي ماسك الكاميرا هاي مش. هسا احنا دابا طالعين من ال parking. يلا. شوف شوف قدامك. هذا الفيديو يا سيدي نبيل اللي طالبه. نبيل، ما نبيل؟ هو كان هنا. I hold too tight to blow my mind like a bottle of wine. I am time. I come alive, you drive me wild when I kiss you at night. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in. حنا دابا غادي نمشيو باش نبصمو بصمة الدخول. يلا يا الله، يلا كرم ندخلو باش نبصمو. وعليكم السلام ورحمة الله. هلا والله، السلام عليكم، كيف الحال؟ شو اخبارك؟ Normal ان اسمع. Welcome جواد. Okay، يلا سير سير بصم. نرجع للسيارة، نرجع للطوموبيل، نمشيو ل parking. كما نتوما شفتو، هذه هي المدرسة فاش خدام. يا الله. يلا بسرعة. What the hell I want? The hell I want? I want to go fast because I want to finish this video as fast as possible. احنا وصلنا دابا. دابا. دابا نمشيو للبيرو. يلا شوفك. ندخلو للمدرسة. ها ال gazon. سخون الحال. ها هذا هو. السلام عليكم. احنا دابا اليوم الثامن على ما اعتقد في رمضان. احنا كنكلمكم الان من عجمان، من دبي. احنا في دابا هذه الاجواء ديال صلاة المغرب من عجمان. نتمنى لكم رمضان كريم للكل، وبالصحة والعافية، وكل عام وانتم بخير. ودابا نمشيو نفطرو. يا الله. وختامها مسك. اليوم غنمشيو ان شاء الله للبلاد، غنمشيو للمغرب نشوفو ماني الدار وكيفاش دايرة الاجواء في المغرب ان شاء الله. يلا نشدو الطيارة تبعنا الطريق تاني. ورحمة الله تعالى وبركاته. مبروك العواشر، كل عام وانتم بخير جميع المسلمين والمسلمات. المهم اليوم غنخليكم ننقل الاجواء اللي تنعيشوها هنا في شهر رمضان. ان شاء الله اليوم غادي نلخص لك داكشي اللي كيوقع، وان شاء الله نتمنى نوصل لكم هادشي مزيان. كما تشوفوا الجو سخون بزاف، المهم الحرارة طالعه النيش. وغنطلعوا دابا للسطح نوريكم. كيفاش دايرة في المرحلة. طالع الشمس. وكما شفتوا معنا الجو سخون بزاف، الشمس تبارك الله مشعشعه. ونمشيو دابا نشوفو شنو نديرو دابا. بحال ود العصر غنمشي نتوضا ونصلي وان شاء الله ونكملو. Okay. دابا حنا خرجنا نضربو واحد الدورة برا ان شاء الله، نشوفو كي دايرة الدنيا. الشمس باقا عافية مزيان. غنمشي نتلاقاو في الفطور. واحد بالسنة أو الثاني أغلى من العين بيفهم بالوفاء. على فاتي على فاتي واحد قمرين. Les amis، هنا غنكونو كملنا la vidéo. المهم دابا ان شاء الله غنبدا في dédicace لكاع الدراري اللي تيتفاعلوا معايا. اول واحد بغيت نشكرو هو يونس الراسطه، شكرا اخويا بزاف بزاف على الدعم ديالك والعز بك خويا. وبغيت نشكر ثاني ديدي في الغربة اللي هو مقيم في السويد كذلك، تحية ليه من هذا المنبر هذا، وشكرا لكم العشران. امين سالمي وأسامة مؤتمر اللي هو الأخ ديالي الصغير تا هو دار la vidéo معايا، و bien sûr الأخت ديالي والأخ ديالي. ودابا غنبدا dédicace لكاع الدراري اللي تيساندوني وتيخليو ليا des commentaires وتيصيفطوا ليا des messages. غنبدا بالسميات. خليل العمر، ويوسف للمعلوميات، حمزة الكاموني اللي هو صديق ديالي مساندني من الاول، شكرا بزاف. عبد الله السكوري تا هو صديق ديالي كذلك مساندني تا هو بزاف بزاف. سفيان الجليلي، ياسين غزاوي، مهدي فلوكس اللي هو واحد ال vlogger كاين في مراكش، عبد الاله مساوي، ميد تايم، وعبد الغني المغربي، اسامة تيك، محمود بناني، اسماعيل اوريكا، نبيل موطيا اللي هو واحد الولد تا هو مساندني من الاول وديما تيصيفط لي message في la page ديالي في الفيسبوك. المهم العشران بنقول لكم merci bien على المساندة، ولا كنتو اول مرة غتشوفوني غتنزل تحت غتبرك على abonner باش انك يوصلك اي جديد ان شاء الله. لا باش يوصلك جديد خاصك ان شاء الله باش تبرك على abonner، ومن بعد ما تبرك على abonner غتبرك على السلسال. المهم العشران تنبغيكم بزاف، العز.